بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم خوتي في فيديو جديد. خوتي عندي طلب صغير لكم، نتمنى تخبطوا لنا j'aime للفيديو، محتاج دعم بزاف بزاف. نتوما ماكم خاسرين والو خوتي العزاز، غير j'aime للفيديو. قبل ما نبداو الفيديو خوتي، نبداو الفيديو بالعملاق الفرنسي بيجو. اني جبت لكم 208 année 2015، moteur essence 1.2 VTI، 82 chevaux، ماشية 116 الف، فيها raccord في l'arrière وال porte arrière، suspension 10 على 10، طلب فيها 130 مليون prix fixe. قالك مولاها السيارة راهي ولاية Alger من الدويرة بالضبط. رقم الهاتف 05 61 18 10 50. نبقاو في البيجو، عندنا 207 année 2012، couleur noire، la boîte manuelle، essence 1.4، 95 chevaux، ماشية 158 ألف. les options فيها climatisation، l'ABS، direction assistée، rétroviseurs électriques، phares antibrouillard، radio CD، jantes alliage، vitres électriques. سوموها 134، مولاها قالك ما فيهاش صبيغة وما فيهاش les retouches. السيارة ولاية Alger من باب حسن. رقم الهاتف 07 75 55 91 72. خوتي اللي باغي يبيع السيارة تاعو ولا محتاج اي نوع من السيارات يخلي لنا النوع في التعليق وراح نديرها له ان شاء الله. واللي باغي يتواصل معنا راح يلقى رابط الفيسبوك في اسفل الفيديو في صندوق الوصف. راني جبت لكم سيارة العاشقين، كيا بيكانتو فوني، couleur blanche، la boîte manuelle، essence 1.2، 87 chevaux، هذه 2013 خوتي، ماشي 400 الف، فيها la clim، فيها كلش، la toute option، سموها 130. السيارة راهي ولاية بجاية. الرقم 05 40 77 01 20. نروحو لسوزوكي سيليريو année 2013، moteur essence 1.0، 68 chevaux، ماشية 234 الف، فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، direction assistée، jantes alliage، vitres électriques. مولاها قالك صبيغة فيها ال côté droit، l'accident قالك ما فيهاش. طلب فيها 122 مليون، négociable، فيها مساعدة. السيارة راهي ولاية Alger. رقم الهاتف 05 52 24 55 93. هيونداي اكسنت 2011 GLS، ماشية 288 ألف، فيها la clim، فيها قاع les options، couleur gris. مولاها طلب فيها 117 مليون prix fixe. لمزيد من المعلومات اتصلوا بمولاها. السيارة راهي ولاية تيبازا. رقم الهاتف 05 55 34 66 65. اللي مازال ما خبطنا j'aime يخبطنا j'aime للفيديو، ماكم خاسرين والو خوتي العزاز. انا جبت لكم شيفرولي كروز année 2011، finition LT، سومو 98 مليون، ماشي 400 الف، فيها la clim، فيها كلش، من عين تيموشنت. رقم الهاتف 07 76 53 72 40. رونو كليو 2 année 2003، diesel 1.9، ماشية 458 ألف. مولاها قالك ساوموني 60 مليون. السيارة راهي ولاية تيزي وزو، دراع الميزان بالضبط. رقم الهاتف 06 65 40 55 87. دوكا نروحو للسيارة الزوالي، سوزوكي ماروتي année 2011، moteur 1.1. مولاها طلب فيها 56 مليون، négociable. قالكم اللي عجبته يعيط لي وي négocier معاه. السيارة راهي ولاية بجاية. رقم الهاتف 06 58 19 23 39. نروحو لرونو كليو كامبوس année 2010، moteur essence 1.2، 16 valves، 75 chevaux، ماشية 265 الف، فيها climatisation، l'ABS، l'ESP، radar de recul، direction assistée، rétroviseurs électriques، phares antibrouillard، radio CD، alarme، jantes alliage، feux jour، vitres électriques. مولاها قالك سووني 119 مليون، فيها لا l'avant ولا l'arrière وال capot. السيارة راهي من ولاية Alger. رقم الهاتف 0554027509. مازلنا في الرونو، راني جبت لكم 2006 Extrême Clio 2 couleur noire، boîte manuelle، diesel 1.5 dCi، 165 chevaux، ماشية 390,000. مولاها قالك فيها صبيغة شوية la froid في la tôle. سومها 58 مليون. السيارة راهي ولاية برج بوعريريج. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 0542981550. Chevrolet Aveo 4 portes، année 2006، finition ST، essence 1.5، 85 chevaux، ماشية 570,000. طلب فيها مولاها 85 مليون، négociable، فيها مساعدة. السيارة راهي ولاية عنابة. رقم الهاتف 0561629411. Skoda Fabia 2014 Ambition، سومها 180، essence 1.2، 70 chevaux، فيها قاع زقايق كيما يقولوا، قاع les options، ماشية 129,000. السيارة راهي ولاية Alger، من القبة بالضبط. رقم الهاتف 0799756811. خوتي اللي مازال ما خبطش j'aime يخبط j'aime للفيديو. راني جبت لكم Renault Clio Campus Affaires، année 2012، سوموها 112 مليون، couleur blanche، manuelle، essence 1.2، 16 valves، 75 chevaux، ماشية 310,000، فيها la clim، فيها كاع les options. مولاها قالك فيها capot ولا l'avant ولا pare-chocs. السيارة راهي ولاية جيجل. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 0771479532. نروحو للسيارة الزوالي، Renault Express، année 97، diesel 1.9، 65 chevaux. مولاها قالك نبيع ولا نبدل. سوموها 80 مليون. السيارة راهي ولاية عين تيموشنت. رقم الهاتف 0797330645. اللي يحوس على سيارة تاع خدمة وتكون جديدة شوية، نجيب لكم Renault Kangoo، année 2014، confort هذه خوتي. مولاها طال فيها 345 مليون، négociable، يسمى فيها مساعدة. السيارة راهي ولاية Alger، من الدار البيضاء بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي تواصل مع مولاها 0778651587. خوتي، الى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو. اللي مازال ما اشتركش في القناة نتمنى يشترك، واللي مازال ما خبطنا j'aime نتمنى يخبطنا j'aime للفيديو. خلينا تعليق مليح يشجعنا باش نزيد نجيبكم سيارات افضل وباسعار افضل ما راحش لكم في بلايص واحد اخرين. المهم خوتي، بلا ما نطول عليكم، تهلاو في رواحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.